شوكولا كراميل سلعة الجاتو كاع بصفة عامة راها غالية. مالا انا خممت على هذيك الطبقة تحت المتوسطة اللي ما تقدرش على الجاتو بريستيج، خممت عليها وجبت لكم جاتو اقتصادي وبزاف بنين ويقطع كمية كبيرة والحاجة شابة بلا طابع بلا والو، في وقفة وانتي وجدتيه. بدون اطالة نفوتوا المقادير وطريقة التحضير. بسم الله. اول حاجة نقول لكم السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. جيبوا قبصة تاع المارغرين تاع 250 غرام، ندو غير نصها، يعني ندو 125 غرام، تكون بدرجة حرارة المطبخ كما راكم تشوفوا فيها، راها طرية هكا باش تساعدنا غاية في الخدمة. زيدوا عليها كاس الا ربع سكر ناعم. شوفوا صراحة يا البنات هذا الكاطو يخرج كمية ما شاء الله، يعني على بالي غادي يعجبكم ويوالم بزاف قهوة حليب. نزيدوا نص كاس تاع الزيت، يعني بنفس الكاس نعبروا باقي المقادير. سعة الكاس 240 مل. وراح نزيد لها واحد المكون اللي غادي يعطي العجينه تاعنا بنه على بنه، اللي هو حلوه الترك. شوفوا البنات، حلوه الترك تشرو غير قيس ديميل ويقعد لكم منها شويه، فتوها هكا في الساشيه ورفتو زوج مغارف كبار كيما هكا، زوج مغارف كبار، ونديروا زوج حبات تاع البيض. والمكون الثاني اللي غادي يعدل كاع القوام تاع العجينه، يجي هذا الكاطو تاعنا بزاف بنين وطري ويوالم كيما قلت لكم قهوه حليب، اللي هو مازهر. ديروا 4 مغارف كبار مازهر. شوفوا هي طيب وريحه المازهر تخرج، تحسبوا راكي طيبي في التشارك المسكر ولا التشارك العريان، ما تحسبيهاش باللي حلوه عاديه. والحاجه الشابه في هذا الكاطو انه يخرج كميه كبيره، خرج لي اكثر من 40 حبه، واحد 42 ولا 43 هكاك البنات، ما عقلتش نيشان، المهم فوق 40. زدت لها مغرف صغيره نتاع لافاني ونخلطوا كل شيء غايه. هنا خلطوا غير بيديكم لخاطر الزبده راها بدرجه حراره المطبخ، راها طريه. خلطوا مليح البنات حتى تحصلوا على خليط كالبومات كيما هكا البنات. المهم هنا في هذه المرحله خلطوا مليح باش العجينه تاعكم ما تطلقلكمش الزيت. هذاك الزيت انا دخلناه كاع غايه. نزيدوا نص كاس تاع الكاوكاو، يكون محمص ومرحي في المتوسط، يعني ما يكونش كاع فرينه وما يكونش خشين، يكون متوسط. وانا حمصته ببقشوره باش يعطيني هذاك الشكل الشباب، هذاك اللون الشباب. زيدوا له نص كاس تاع النشا اللي هو المايزينا، ونزيدوا الكاس الاول تاع الفرينه اللي كنا غربلناها مسبقا، يعني انا غربلتها في الكواليس هكا باش ما نطولش عليكم الفيديو. وزيدوا كيس خمارة الحلويات وزن 10 غرام، وخلطوا كل شيء غايه. نخلطوا هذاك الكاس الاول تاع الفرينه مع الخماره مع باقي المقادير، ندخلوهم مليح في العجينه، ونزيدوا الكاس الزوج، يعني الفرينه نقعدوا نزيدوا فيها بالتدريج كيما هكا. زدت الكاس الزوج ثاني دخلتها في العجينه، ونزيدوا الكاس الثالث. هاو زدت الكاس الثالث، زيدوه دفعه واحده وندخلوها، ويقعد خاصنا دروك من الكاس الرابع تدينا غير شويه، قادر تدي لكم قل من ربع، قادر تدي لكم ربع كيفي. انا جبت الكاس الرابع، شوفوا دات لي منه غير ربع، هذا ما كان كيما هكا. زيدوه غير بشويه باش ما تقصحوش العجينه تاعكم، لازم العجينه تاعكم تقعد طريه باش كي تجوا تشكلوها ما تبقاش تغبنكم. كيما هكا تقعد عجينه طريه، ما تلصقش في اليدين، بصح طريه، يعني ماشي قاصحه بالفرينه. شوفوا شحال دات لي الفرينه، يعني من الكاس الرابع دات لي ربع، المجموع دات لي 3 كيسان وربع، وعطاتني واحد العجينه طريه ما شاء الله، راها طالقه واحد الريحه، يعني هذاك المزهر نسمها. شوفوا هنايا نديروها اصابع، شكلوها اصابع، يعني بلا ما نوزن بلا والو، غير عينكم ميزانكم. شحال كان اللي ما عندهاش الميزان عادي جدا، جيبي البلاط تاعك، ديري فيه بابي كويسون ولا رشيه بالفرينه كيما تبغي، وست فيه كاع الحبات تاعك. هاد الوقت الكوشه تاعي راني مسخنتها، وندخل البلاط تاعي في الرف الوسطاني. كي نشوفها تحمرت من التحت نهودها كاع لتحت، ونشعلها الفوقاني، نخليها عاود نعطيها تحميره شابه من الفوق. الفرن تاعنا يكون مسخن على درجه حراره 180 حتى ل 200 درجه، المهم ما تجهدولهش بزاف حتى تحمروها في الساعه وتقعد لداخل معجنه، لازم طيب غايه. جيبوا المعجون تاع المشماش، ديروا فيه قطرات ولا 3 مغارف، ولا ماشي قطرات، اكثر من قطرات نتاع المازهر، المهم جريوه شويه حتى يولي هكا سائل. وديتها فوق الغاز، خليتها غلا غليه ولا زوج هكا، ونجي نخدم به. عندي الكاوكاو المحمص كيما راكم تشوفوا مطحون في المتوسط. نجيب هذاك الكونفيتور تاعي والمازهر، نخويه هكا في كاسرونه. هنا راه عاد دافي، وهو دافي نبدو نخدموا به، المهم ما يكونش سخون بزاف، يكون هكا دافي نبدو ديريكت نخدموا به. على خاطر كي يكون دافي زيدي يمد طراوه الكاطو تاعنا، دخلوا هذاك الكاطو غير بزوج حبات هكا خدموا، وهذاك الزائد نفضيه مليح، يعني هودي هذاك الزائد مليح وديريه في الكاوكاو. الكاوكاو ماذا بكم تكونوا محمصين معاه شويه القشور تاعه باش يمد جماليه، يجي شباب، خير من اللي يكون بيض غير هكاك. ونكمل كاع الحبات بنفس الطريقه. المهم البنات الكاطو تاعكم في الطياب تاعه لازم تحمروه مليح. دوك نوريكم حبه، شوفوا يعني حمرته من الفوق ومن التحت،
من الفوق شويه ماشي بزاف، ومن التحت عطيتها تحميره شابه كيما هكا. يعني طريقه سهله مهله توجديه في وقفه كي نقول لكم في ربع ساعه ولا هكا وانتي كملتيه، ما يديش منكم كاع الوقت، وما فيش مقادير كبار بزاف، يعني مقدور كاع الناس مقدورهم يديروا هذا الكاطو. مقاديره اقتصاديه والبنه اكيد حاضره، وكيما قلت لكم يوالم بزاف، قهوه حليب ولا لاتاي، المهم تقدروا ديروه. يعني اللي ما يقدش الكاطو بريستيج ولا يجيه الغلا ولا، نقول لك جربي هذا الكاطو على بالي بلي غادي ينجح معاكم. ونجي هنا نقسم معاكم حبه تشوفوا الطراوات تاعه. هنا راه عاد جديد، يعني عاد كي كملته قسمته معاكم، يعني كي يزيد يقعد يزيد يطرى اكثر من هكا. شوفوا يعني ما شاء الله جا طري بزاف. نفتت لكم واحده هكا تشوفوها مليح. كان واحد التعليق تقول لي علاش تفتي الكاطو، نقول لك اختي نفتت لكم غير باش تشوفوا المصداقيه، بصح ما غاديش نقيسه. يعني هذه دائما اللي نفتسها لكم في الفيديو نخليها في الكيسات وناكلها انا، ماشي معناتها كي راها مفتة ما ناكلوهاش، لا ناكلوها الضيعه ماشي مليحه. شوفوا المهم انا باش تشوفوا المصداقيه، يعني لازم نقسم معاكم ولازم ندير هذاك الجست نتاع نفتتها باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل. وهذه غالياتي نقول لكم وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساوليش هذاك الجيم، فضلا وليس امرا بارطاجيو لي الفيديو. الى فيديو قادم، السلام عليكم.